وصحبه ومن اهتدى بهدى. أما بعد، قال الإمام الآجري رحمه الله تعالى في كتابه الشريعة الجزء السادس: بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين. قال محمد بن الحسين رحمه الله: حسبنا الله ونعم الوكيل، والحمد لله على كل حال. قد ذكرنا ما احتججنا به من كتاب الله من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرد على القدرية، وأنا أذكر ما روي عن صحابة وأنا أذكر ما روي عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن الصحابة أجمعين من ردهم على القدرية على معنى الكتاب والسنة، ثم أذكر عن التابعين لهم بإحسان وعن أئمة المسلمين من ردهم على القدرية وتحذيرهم للمسلمين سوء مذاهبهم. قال: باب ذكر ما تأدى إلينا عن أبي بكر وعمر رضي الله عنهما من ردهما على القدرية وإنكارهما عليهم. قال: أخبرنا أبو بكر جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عمن أخبره عن عبد الله بن شداد الله عنه: إن الله تعالى خلق الخلق فجعلهم نصفين، فقال لهؤلاء ادخلوا الجنة وقال لهؤلاء ادخلوا النار ولا أبالي. قال: حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا يحيى بن زكريا عن موسى بن عقبة عن أبي الزبير وعن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لأبي بكر: يا أبا بكر، إن الله تعالى لو لم يشأ أن يعصى ما خلق إبليس. قال: أخبرنا الفريابي قال حدثنا إبراهيم بن الحجاج السامي قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الأعلى بن عبد الله عن عبد الله بن الحارث بن نوفل قال: خطبنا عمر رضي الله عنه بالجابية والجثيليق ماثل بين يديه والجاثليق ماثل بين يديه والترجمان يترجم. فقال عمر: من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. فقال الجاثليق: إن الله لا يضل أحدا. فقال عمر: ما يقول؟ فقال الترجمان: لا شيء. ثم عاد في خطبته فلما بلغ من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فقال الجاثليق: إن الله لا يضل أحدا. فقال عمر: ما يقول؟ فأخبره فقال: كذبت يا عدو الله، ولولا عهدك لضربت عنقك، بل الله خلقك والله أضلك، ثم الله يميتك ثم يدخلك النار إن شاء الله. ثم قال: إن الله تعالى لما خلق آدم نثر ذريته فكتب أهل الجنة وما هم عاملون وأهل النار وما هم عاملون، ثم قال: هؤلاء لهذه وهؤلاء لهذه. وقد كان الناس تذاكروا القدر فافترق الناس وما يذكره أحد. قال: وأخبرنا الفريابي قال حدثنا وهب بن بقية الواسطي قال أخبرنا خالد وهو ابن عبد الله عن خالد وهو ابن مهران الحذاء أبو المنازل عن عبد الأعلى بن عبد الله عن عبد الله بن الحارث بن نوفل قال: خطبنا عمر رضي الله عنه بالجابية والجاثليق بين يديه والترجمان يترجم. فقال عمر: من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وذكر الحديث إلى آخره. قال محمد بن حسين: وقد ذكرنا عن عمر وعلي رضي الله عنهما حديثهما عن النبي صلى الله عليه وسلم في القدر، وهو أصل كبير ومما يرد به على القدرية الأشقياء. وقد روي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه كان يعلم الناس إثبات القدر، وأن الله تعالى خلق الخلق شقيا وسعيدا. قال: حدثنا أبو بكر بن أبي داود قال حدثنا محمد بن وزير الواسطي قال حدثنا نوح بن قيس الطاحي عن سلامة الكندي قال: كان علي رضي الله عنه يعلم الناس الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: قولوا اللهم داح المدحوات
وبار المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها، اجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورأفة تحياتك على محمد عبدك ورسولك. وذكر الحديث بطوله. قال وأخبرنا أبو الحسن علي بن إسحاق بن زاطية قال حدثنا محمد بن وزير الواسطي قال حدثنا نوح بن قيس فذكر الحديث بإسناده مثله. قال وأخبرنا أبو جعفر أحمد بن يحيى الحلواني قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا عبد العزيز وهو ابن أبي سلمة قال أخبرنا عبيد الله بن عبد الرحمن بن كعب بن مالك في حديث رفعه إلى علي رضي الله عنه قال ذكر عنده القدر يوما قال فأدخل إصبعيه في فيه السبابة والوسطى قال فأخذ بهما من ريقه فرقم بهما في ذراعه ثم قال أشهد أن هاتين الرقمتين كانتا في أم الكتاب. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي داود قال حدثنا أيوب شيخ لنا قال حدثنا إسماعيل بن عمرو البجلي قال حدثنا عبد الملك بن هارون بن عنترة عن أبيه عن جده قال أتى رجل علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال أخبرني عن القدر. قال طريق مظلم فلا تسلك. قال أخبرني. قال سر الله فلا تكلف. قال ثم ولى الرجل غير لا تكلفه فلا تكلفه لا تكلف يعني لا تتكلف يعني لا تكلفه. قال أخبرني عن القدر. قال سر الله فلا تكلفه. قال ثم ولى الرجل غير بعيد ثم رجع فقال لعلي في المشيئة الأولى أقوم وأقعد وأقبض وأبسط. فقال له علي رضي الله عنه إني سائلك عن ثلاث خصال ولن يجعل الله لك ولا لمن ذكر المشيئة مخرجا. أخبرني أخلقك الله تعالى لما شاء أو لما شئت؟ لما شاء أو لما شئت. قال أخبرني أخلقك الله تعالى لما شاء أو لما شئت؟ قال بل لما شاء. قال أخبرني أفتجيء يوم القيامة كما شاء أو كما شئت؟ قال لا بل كما شاء. قال فأخبرني أخلقك الله كما شاء أو قال أخبرني أخلقك كما شاء أو كما شئت؟ قال لا بل كما شاء. قال فليس لك من المشيئة شيء. قال محمد بن حسين من خالف هؤلاء خولف به عن طريق الحق. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا إسحاق بن راهوية قال أخبرنا أبو عامر العقدي قال حدثنا هشام بن سعد عن سعيد بن أبي هلال عن أبي الأسود الدؤلي قال قدمت البصرة وبها عمران بن حسين صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلست في مجلس فذكروا القدر فأمرضوا قلبي فأتيت عمران بن حسين فقلت يا أبا نجيد إني جلست مجلسا فذكروا القدر فأمرضوا قلبي فهل أنت محدثي عنه؟ فقال نعم تعلم أن الله عز وجل لو عذب أهل السماوات وأهل الأرض لعذبهم حين يعذبهم وهو غير ظالم لهم ولو رحمهم كانت رحمته أوسع لهم ولو كان لك مثل أحد ذهبا فأنفقته ما تقبل منك حتى تؤمن بالقدر كله خيره وشره وستقدم المدينة فتلقى بها أبي بن كعب وعبد الله بن مسعود قال فقدمت المدينة فجلست في مجلس فيه عبد الله بن مسعود وأبي بن كعب فقلت لأبي أصلحك الله إني قدمت البصرة فجلست في مجلس فذكروا القدر فأمرضوا قلبي فهل أنت محدثي عنه؟ فقال نعم تعلم أن الله تعالى لو عذب أهل السماء وأهل الأرض لعذبهم حين يعذبهم وهو غير ظالم لهم ولو رحمهم كانت رحمته أوسع لهم ولو كان لك مثل أحد ذهبا فأنفقته ما تقبل منك حتى تؤمن بالقدر خيره وشره. ثم قال يا أبا عبد الرحمن حدث أخاك فحدثني بمثل ما حدثني به أبي بن كعب. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا ميمون بن أصبغ النصيبي قال حدثني أبو صالح عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح أن أبا الزاهرية حدثه عن كثير بن مرة عن ابن الديلمي يعني عبد الله بن الديلمي أنه لقي سعد بن أبي وقاص فقال له إني شككت في بعض أمر القدر
فحدثني لعل الله تعالى أن يجعل لي عندك فرجا. قال نعم يا ابن أخي، إن الله تعالى لو عذب أهل السماء وأهل الأرض عذبهم وهو غير ظالم لهم، ولو رحمهم كانت رحمته إياهم خيرا لهم من أعمالهم. ولو أن لامرئ مثل أحد ذهبا ينفقه في سبيل الله حتى ينفده لم يؤمن بالقدر خيره وشره ما تقبل منه، ولا عليك أن تأتي عبد الله بن مسعود. فذهب ابن الديلمي إلى عبد الله بن مسعود فقال له مثل مقالته لسعد، فقال له مثل ما قاله سعد. وقال له ابن مسعود ولا عليك أن تلقى أبي بن كعب. فذهب ابن الديلمي إلى أبي بن كعب فقال له مثل مقالته لابن مسعود، فقال له أبي مثل مقالة صاحبيه. وقال له أبي ولا عليك أن تلقى زيد بن ثابت. فذهب ابن الديلمي إلى زيد بن ثابت فقال له إني شككت في بعض القدر فحدثني لعل الله أن يجعل لي عندك منه فرجا. قال زيد نعم يا ابن أخي، إني سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله تعالى لو عذب أهل السماء وأهل الأرض عذبهم وهو غير ظالم لهم، ولو رحمهم كانت رحمته خيرا لهم من أعمالهم. ولو أن لامرئ مثل أحد ذهب ينفقه ولو أن لامرئ مثل أحد ذهبا ينفقه في سبيل الله حتى ينفده لا يؤمن بالقدر خيره وشره دخل النار. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا من جاب بن الحارث قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن الحارث قال عبد الله يعني بن مسعود لا يذوق عبد طعم الإيمان حتى يؤمن بالقدر كله وبأنه مبعوث من بعد الموت. وقال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن المسعودي عن معن قال عبد الله يعني بن مسعود ما كان كفر بعد نبوة إلا كان معه التكذيب بالقدر. قال وأخبرنا أبو محمد عبد الله بن صالح البخاري قال حدثنا محمد بن سليمان لوين قال حدثنا حماد بن زيد عن مطر الوراق قال حدثني عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر قال لما تكلم معبد الجهني بما تكلم فيه في شأن القدر فأنكرنا ما جاء به فحججت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حجة فلما قضينا نسكنا قال أحدنا لصاحبه مل بنا إلى طريق المدينة أو لو ملت بنا إلى المدينة فلقينا بها من بقي من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فسألناهم عما جاء به معبد فملنا إلى المدينة فدخلنا المسجد ونحن نؤم أبا سعيد أو ابن عمر فإذا ابن عمر قاعد فاكتنفناه فقدمني حميد للمسألة وكنت أجرأ على المنطق منه فقلت يا أبا عبد الرحمن إن قوما قد نشأوا بالعراق وقرأوا القرآن وتفقهوا في الدين يقولون لا قدر. قال فإذا لقيتموهم فقولوا لهم إن ابن عمر منهم بريء وهم منه براء لو أنفقوا ما في الأرض ذهبا ما تقبل منهم حتى يؤمنوا بالقدر. وذكر الحديث بطوله. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا محمد بن عبيد بن حساب قال حدثنا حماد بن زيد وذكر الحديث بطوله مثله. قال وحدثنا الفريابي قال حدثنا إسحاق بن راهوية قال أخبرنا النضر بن شميل قال حدثنا كهمس بن الحسن قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وقال الفريابي وحدثني محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال سمعت كهمسا يحدث عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر قال جميعا كان أول من قال في هذا القدر في البصرة معبد الجهني فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن حاجين أو معتمرين. وذكر الحديث بطوله وقد ذكرناه في غير هذا الموضع. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا حماد بن سلمة عن أبي نعامة السعدي قال كنا عند أبي عثمان النهدي فحمدنا الله تعالى وذكرناه
فقلت لأنا بأول هذا الأمر أشد فرحا منه بآخره. فقال ثبتك الله، كنا عند سلمان فحمدنا الله عز وجل وذكرناه. فقلت لأنا بأول هذا الأمر أشد فرحا مني بآخره. فقال سلمان ثبتك الله، إن الله تعالى لما خلق آدم مسح على ظهره فأخرج منه ما هو ذارئ إلى يوم القيامة، فخلق الذكر والأنثى والشقوة والسعادة والأرزاق والآجال والألوان. فمن علم السعادة فمن علم السعادة فعل الخير ومجالس الخير، ومن علم الشقوة فعل الشر ومجالس الشر. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فهذه الأحاديث كما أخبر المصنف أنه يستشهد بأقوال الصحابة على إثبات القدر على الوجه الذي ورد في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنجد فيه أن الصحابة رضوان الله عليهم لا يختلفون في هذا الأصل، وإنما تتطابق أقوالهم وفتاواهم رضي الله عنهم كما تتطابق مواقفهم. ولا غرابة، فالصحابة أفقه الناس وأعلم الناس بدين الله، أعلم الناس بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشدهم إيمانا بما تضمنه الكتاب والسنة من أصول وما بني عليها رضوان الله عليهم. ورأيتم في حوالات بعضهم على بعض، يعني يأتي السائل فيفتيه الصحابي بما عنده ثم يقول اذهب إلى فلان فاسأله، أبي بن كعب، عبد الله بن مسعود، وغيرهم ممن ذكرت أسماءهم في هذه الأحاديث. هذا من تواضعهم وتجردهم وإخلاصهم لله رب العالمين، ومن تآخيهم أيضا. فلا تحاسد ولا تنافس ولا تعال على الآخرين رضوان الله عليهم. فيجب أن نتخلق بهذه الأخلاق، نعتقد عقائدهم وأن نتخلق بأخلاقهم رضوان الله عليهم. في هذه الآثار ما قد يصل إلى درجة الحسن، فيها ما هو ضعيف، ولكن معناه صحيح. والسلف قد درجوا على هذا، يستشهدون بالآيات القرآنية والأحاديث النبوية الصحيحة والحسنة مما يصح الاحتجاج بها، ثم يذكرون الآثار ما يصح منها وما لا يصح للاستئناس بها لا الاعتماد عليها. فهذه القاعدة افهموها بارك الله فيكم. كنا نستعرض بعض الآثار، يعني هنا في حديث أبي بكر ضعفه المحقق لأن فيه انقطاعا، يعني عبد الله بن شداد لم يدرك أبو بكر رضي الله عنه. وفي لا، في حديث مر عليه هو موضوع ولكنه خفي على المحقق، خفي عليه حال بعض الرواة اشتبه عليه. ويحيى بن زكريا فين يأتي؟ رقم كم؟
أيوة. يحيى بن زكريا هذا اشتبه على المحقق كما اشتبه على غيره، والصحيح أنه يحيى أبو زكريا يحيى بن سابق أبو زكريا، وهو متروك، فاشتبه عليه بيحيى بن زكريا بن أبي زائدة أحد الأعلام الثقات، والصحيح أنه من طريق يحيى بن سابق أبو زكريا، وهو متروك، وقال فيه ابن حبان إنه يضع الحديث، وضعفه غير واحد، الذهبي منهم، ونص على بطلان هذا الحديث في الميزان مترجمة ابن سابق هذا، فصححه هنا، كل الصحيح أنه يحيى بن سابق، علق عليه، الصحيح أنه يحيى بن سابق أبو زكريا. الظاهر المديني، ما أعرف مديني ولا الظاهر مديني، والله أعلم، تأكدوا بعدين. أيوة، لا، في الميزان، في الميزان. أيوة، وقد حكم الذهبي على هذا الحديث بالوضع، وغيره أيضا. ويحيى بن زكريا يقول فيه ابن حبان أنه يضع الحديث، وعليه فالحديث منكر أو موضوع، لكن وإن كان بهذه المرتبة يعني معناه يغلب عليه الصحة. إسناد عمر يعني قال فيه شيء من الضعف، لكن فيه هذا الوفاء بالعهود. عمر رضي الله عنه لما اعترضه الجافليق هذا، وهو أحد كبراء النصارى، كأن مرتبة عندهم الجافليق، مثل البطريرك، مثل القس، مثل البابا، مثل، والله أعلم أن هذا لقب من ألقابهم، لكن هو من كبرائهم. يعني لما عارضه ماذا قال له؟ قال شيء ثم عاد، فلما بلغ من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الميزان المدينة، خلص كتب المدينة. شوف حكى الذهبي أن الحديث موضوع. لولا عهدك لضربت عنقك، يعني عارض في أمر كبير. وهذا يدل يكون أن معبد الجهني تلقى هذا الفكر القدر من نصراني علمه هذا المذهب، وهذا يؤكد أن جعفر ما دام يعارض في القدر وهو من كبار النصارى من علمائهم، يدل أنهم ينكرون القدر. نسأل الله العافية. هذا الحديث التاسع عشر رقم 419 في سلام الكندي، إسناده ضعيف، يعني الدعاء هذا يشبه لغة الروافض والشيعة، ما يشبه لغة أهل السنة. بارك الله فيكم. لكن على كل حال علي كان يعلم الناس الإسلام، القدر وغيره من أمور الدين، ومن كبار الصحابة ومن فقهائهم وعلمائهم رضي الله عنهم، ولله الحمد. كل الصحابة
لا لم يحصل فيهم بدعة لا في قدر ولا في غير رضي الله عنهم، فقد نزههم الله من الوقوع في البدع صغيرها وكبيرها، ونزههم من الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم حقيقون بذلك، أن يحفظهم الله من البدع وأن يحفظهم الله من الكذب، وهذه من مخازي المناهج والعقائد والعياذ بالله. وهم أبر الناس قلوبا وأفقه الناس وأطهر الناس قلوبا ومنهجا وعقيدة رضوان الله عليهم. على كل حال استعرض المحقق ما يبين درجات الحديث، ما نستقصي كثيرا. إذا عندكم أسئلة في شيء تفضلوا. يعني حديث لو أن الله عذب أهل سماواته وأهل الأرض عذبهم وغير ظالم لهم، ما معنى هذا الحديث؟ مر بنا سلفا، أبغى أسألكم أستفيد منكم الآن. من يجيب؟ لو عذب أهل سماواته وأرضهم لعذبهم وغير ظالم لهم. ها؟ بعدله، نعم، هو لا يظن مثقال ذرة سبحانه وتعالى، لكن فيهم مطيعون، فيهم ملائكة، وفيهم كيف؟ في إجابة غير هذه؟ ها؟ ايش يقول؟ يعني لمجرد أن خلقهم يعذبهم؟ ما أحد يجاوب؟ ايوه، ايوه، هم يشكرون الله عز وجل، لكن لا يبلغون من درجة الشكر. لو أفنى الإنسان حياته في الشكر نعمة ما استطاع أن يفيد بها. فالله نعمه كثيرة على عباده سبحانه وتعالى، والعباد قاصرون عن الوفاء بحق نعمه، فلو عذبهم على عدم الوفاء بهذه النعم لكان عدلا من الله تبارك وتعالى، ولكنه غفور رحيم حليم سبحانه وتعالى، أرحم الراحمين، أرحم بعباده من المرأة بولدها عليه الصلاة والسلام، وهو أرحم الراحمين. لكن هذا يبين يعني مدى فضل الله على عباده ومدى حلمه وحكمته ورحمته بعباده سبحانه وتعالى، ولو عذبهم لما ظلمهم في شيء أبدا. هذا فيه يعني تدافع، يعني حواس الصحابة بعضهم على بعض، يفتي ثم ليزداد السائل طمأنينة فيحيله على أخيه، وهذا الأخ الجديد يحيل على من بعده، وهكذا حتى يخرج على مثل الثلج في هذه القضية. لما تواطأ أفكارهم، هذا الصحابي هنا وهذا الصحابي، واحد في العراق وبعدين واحد في المدينة وواحد، كلهم تطابق فتاواهم، لا يبقى عنده ذرة من الشك أن هذا هو الحق. بعدين فيه رحلات التابعين إلى الصحابة، يعني هذا قضية معضلة ما يبتون فيهم، يرجعون إلى علمائهم، فرجعوا في هذه القضية الخطيرة إلى من؟ إلى الصحابة، ناس فقهاء من طلاب العلم مجتهدين وكذا وكذا، قالوا إن لا قدر الأمر أنف. طيب رابهم هذا الأمر، يعني يحيلون هذا الأمر إلى من هو أعلم منهم، فشدوا الرحال مثل يحيى بن عمرو إلى المدينة، هو حميد بن عبد الرحمن، والحديث في صحيح مسلم. ووجد عبد الله بن عمر رضي الله عنه فطرح الموضوع عنده، قالوا إن قبل أناس يتكفرون العلم ويقولون لا قدر وإن الأمر أنف، فقال أبلغهم أني منهم براء، أني منهم براء، وأن عبد الله منهم براء، أنني منهم براء وأني مني براء، والله لو أنفق أحدهم مثل أحد ذهبا
ما نفعه ذلك حتى يؤمن بالقدر. هؤلاء ينفون أصل علم الله، وأن الله لا يعلم بما يحدث في الأرض من معاصي العباد ومن أفعالهم إلا بعد أن توجد، وهذا كفر في تكذيب لكتاب الله. الله أخبرنا في آيات كثيرة أنه علم كل شيء وكتب كل شيء في اللوح المحفوظ وإلى آخره. كيف تنكر علم الله السابق؟ يعني بفطرتك، حتى بالفطرة. كيف وقد كتاب الله وجد فيه النصوص الكثيرة وسنة رسول الله الكثيرة على أن الله قد علم الأشياء، علم ما كان وما سيكون في الأزل، وكتبه في اللوح المحفوظ قبل أن يخلق السماوات والأرض 50,000 سنة، ويكتب ذلك ونحن في بطون أمهاتنا، وعالم بذلك وكتبه وأكتبته يكتبونه. ثم تقول الله لا يعلم يعني بهذه الأفعال إلا بعد أن يحدثها العباد. هذا كفر وتكذيب بكتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. ولهذا قال عبد الله بن عمر وغيره: وقدر تقديرا ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نراها وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة لا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. كتاب مبين كتب الله الأشياء هذه قبل أن خلق السماوات والأرض 50,000 سنة وعلمها من الأزل. كيف تكذب؟ كيف تكذب هذه الأشياء؟ لماذا يكذبون بهذه الأشياء؟ لماذا يكذبون بالقدر؟ ينزهون الله عن الظلم في زعمهم، ينزهون الله عن الظلم، يعطلون صفات الله عز وجل تنزيها لله عن مشابهة المخلوقين. يعني هذا الرجوع إلى العقل والاغترار بالعقل بارك الله فيكم يوقع في الكفر ويقع في الضلال. فلا بد من الهداية، من هداية الله على ألسنة رسله، ولذا أرسل الرسل وأنزل الكتب لتقوم حجة الله على عباده، ولئلا يكون للعباد عليه أي حجة سبحانه وتعالى. وقد تقدم لكم أن علم الله بما يفعل العباد وكتابته ذلك ما يستلزم الجبر، لأن الله أعطى عقل وقدرة واختيار وإلى آخره ومشيئة، والعاقل يميز بين الأمور التي يكره عليها والأمور التي يأتيها اختيارا ورغبة. عندكم أسئلة؟ نعم. كيف؟ نعم يعني اللي يقع في بدء ظاهر يبدأ. نعم. ما كفر، لكن بلغهم الكتاب هم طلاب علم، قالوا طلاب علم، فربما اعتقد بهم أنهم فاهموا وعاندوا. نعم. ايوه. شيخنا حفظكم الله، يقول السائل: ما معنى فقدمني حميد للمسألة وكنت أجرأ على المنطق منه؟ هل يدل هذا على جواز التعمق في المنطق؟ ما في منطق، هذا يريد الفصاحة ولا يقصد المنطق الفاسد، لما يقصد أنه أجرأ على الكلام، ذاك عنده شيء من الحياء من الخجل، عنده مثلا ما عنده قدرة على التعبير عما يريد مثل هذا، هذا عنده بيان. نعم. شيخنا حفظكم الله، يقول السائل: هل مقادير الإنسان مثل عمله ورزقه؟ والحديث صحيح:
لا تموتن نفسا إلا أن تستكمل رزقها. هل معنى الحديث هل معنى الحديث أن الإنسان إذا جلس عاطلا عن العمل ولم يعمل هل من قدر الله عليه أم من نفسه؟ كل شيء لا يحدث إلا بقدر الله عز وجل، لكن هذا مسؤول. الله سبحانه وتعالى ربط الأسباب بالمسببات، وقد قلنا لكم فيما سلف الذي يريد ولد يقول ربي يعطيني بدون زوجة، هكذا معقول هذا؟ حتى عند البهائم بارك الله فيكم. الذي عنده أرض وأنا ما أزرعها إذا شاء الله تنبت، هذا كلام سخيف. لا بد من بذل الأسباب. تبغى الجنة لا بد من العمل، لا بد. هذا يقول رسول اعملوا وكل ميسر لما خلق له، فلا بد من بذل الأسباب. الله سبحانه وتعالى ربط الأسباب بالمسببات. نعم. شيخنا يقول السائل: هل هذا الحديث ثابت لو عذب أهل السماوات والأرض لعذبهم حين عذبهم؟ تعرفون أن داود كان حدادا وزكريا كان نجارا، أنبياء بارك الله فيهم يستحقون الإكرام بدون جهد، لكن الله هكذا سنته وشرعه لا بد منه، والذي يعطل الأسباب يقدح في الشرع. نعم. يقول السائل: هل هذا الحديث ثابت لو عذب الله أهل السماوات والأرض لعذبهم حين عذبهم وهو غير ظالم لهم، مع أن فيها فعل المستحيلات؟ وقد رأيت الإمام ابن رجب عند حديث أبي ذر: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي، يرد هذا الحديث سندا ومتنا كما في جامع العلوم والحكم. ابن رجب رد هذا الحديث، رد هذا الحديث. الذي يسأل يأتينا، أنا ما أذكر هذا أنه رد هذا الحديث. والحديث إذا ثبت ما يجوز رده، نجمع بينه وبين ما نرى أنه قد عارضه من الأحاديث، ثم بعد ذلك إذا ما استطعنا الجمع نبحث عن الناسخ إذا كان بما يقبل النسخ، إذا كان في الأوامر والنواهي، وإلا في الترجيح. بارك الله فيك. أما نرد هكذا لا، ما هذا معناه ليس بمستحيل، معناه ليس بمستحيل. وقد بينا لكم معنى الحديث، وأن الله له من الحقوق والنعم التي لا يفي بها أحد، لا أنبياء ولا ملائكة. ما أحد يفي بما بارك الله فيك يقابل هذه النعمة، مهما بذل إنسان أو غيره من المخلوقات واجتهد في عبادة الله لا يفي بشيء من النعم. ولهذا قال الرسول عليه الصلاة والسلام: اعملوا واعلموا أنه لن يدخل أحدا منكم الجنة عمله. قال: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمد الله برحمة منه وفضل، فنجاتك من النار وإدخالك الجنة بفضل الله ورحمته سبحانه وتعالى، فله المن وله الفضل سبحانه وتعالى. فهذا الحديث يؤكد الحديث هذا الذي يدعي الأخ أن ابن حجر قد رده، وكل يأخذ من قوله ويرد. نعم. شيخنا يقول السائل عن عمرو بن دينار عمن أخبره، فهل نقول بأن هذا الراوي مجهول أم مبهم؟ مبهم. قال مبهم، مجهول إذا سقط من الإسناد. وأما إذا كان قال عن رجل أو عن شيخ أو عن من أخبره، من هذه العاقل كما تعرفون، عن الذي أخبره، فهو مبهم لا مجهول. نعم. والمجهول والمبهم معنى واحد، لكن هذا اصطلاح المحدثين. نعم. لما يسقط من الإسناد ما له ذكر، مثل هذا الإسناد عن عمرو بن دينار عمن فوقه، عمن فوق هذا الذي قال عن رجل أخبره. هذا الإسناد
يعني حتى يفهم الفرق بين المجهول والمبهم. أخبرنا أبو بكر جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عمن أخبره عن عبد الله بن شداد. لو قال عمرو بن دينار لو قال عبد الله بن شداد رأسا يكون أسقط هذا الرجل الذي قال عمن أخبره. لو قال رأس عبد الله بن شداد يكون السقط، والساقط هذا مجهول. أما وقد ذكر الواسطة لكن بلفظ مبهم فهو مبهم. نعم. شيخنا يقول السائل: ما معنى قول الحديث إسناده ضعيف ومعناه صحيح، وهل يعمل به؟ معناه صحيح لأنه مطابق لنصوص أخرى، فالعمل بالنصوص الأخرى لا به. وإذا كان هذا الضعيف ينجبر ما يتقوى بالآخرين ويعمل به، وإذا كان ما لا ينجبر مطلوب. يعني في روايته كذاب، في إسناده كذاب أو متهم بالكذب أو فاحش الغلط، فهذا ولا كرامة، لا يقوى ولا يتقوى. ولا بارك الله فيك، ونعمل بما عداه مما ثبت لنا. نعم. شيخنا حفظك الله يقول السائل: زعم بعض الإخوة أنهم جاءوك وسألوك كيف نربي النشء على المنهج، وقال أنك قلت لهم لا تبدأوا بالمنهج ولكن أصلوهم على العلم، إلا إذا وجدتم ضغوط من الحزبيين عندها فابدأوا بالمنهج، فهل هذا كلام صحيح؟ ما أذكر هذه الإجابة، ولكن ما أدري ما هو المنهج عندكم. أبغى أعرف اصطلاحكم بالمنهج هذا لأن اصطلاحكم غير اصطلاحي. فما هو المنهج عندكم؟ أبو السائل: لا تسلكوا مسالك الحزبيين في التستر. أيوة السائل يقول أنا فلان، ليه تندس؟ ما عندنا سياط ولا عندنا. بارك الله فيك. نعم. شيخنا يقول السائل: فالمنهج يا إخوة والعقيدة متلازمان، والمنهج يدخل في كل علم إن شاء الله. بارك الله فيكم. المنهج كيف نستدل، كيف نأخذ الأحاديث، كيف نعطيها، إيش منهجنا في الحديث. علم الحديث كله إن شاء الله منهج، التصحيح والتضعيف وبارك والتوثيق وإلى آخره، هذا يدخل في المنهج. بارك الله. نقد الرواة والجرح والتعديل من المنهج. فهل هذا يريد الجرح والتعديل فقط، يعني نقد التحذير من أهل البدع فقط، وإلا يريد المنهج بكامله؟ المنهج بكامله لا تركه ضلال، المنهج بكامله تركه ضلال في ضلال. بارك الله فيكم. لكن فلان مثلا يعني مبتدع، إن كان له صيت وانتشار ودعاة وكذا وكذا يحذر منهم، وإن كان خامل ما له دعوة ولا شيء اتركه. هذا منهج السلف، يعني أن المبتدع إذا كان ساكتا دعه يموت هو بدأته، لا تنبشه، وإذا مات لا تنبشه، فإن في ذكرك له إحياء له ونشرا له، وذكرك لبدعته نشرا لها. لكن إذا كان يعني امتحنا بنشر هذه البدع وبصيت صاحبها وبدعوات، هذا نحذر منه، نحذر منه. بارك الله فيكم. من سيقط في الإذاعات، في النوادي، في الدروس، في كل مكان. بارك الله. سألك واحد هذا يقول ضال مبتدع وتبين ما تعرفه. هذا امتحن الله به الأمة، وامتحن الله به الدعوة السلفية، وفكره غزا الدعوة السلفية في العالم كله وفي عقر دارها. تعرف ما له من انتشار لفكره والأنصار والأولياء، بحيث أن هؤلاء الجهلة أو الظالمين هان عندهم الصحابة،
وهنا عندهم الأنبياء، وهنا عندهم القرآن. يأتي سيد قطب والصحابة تتلاشى مكانتهم أمام هذا العملاق، هذا الأسطورة الذي ضخموه على الناس. وجاهل، جاهل، تاريخه مظلم من أول حياته، نفخوا فيه وخلوه مجدد المجددين وما مدى علمه. بارك الله فيكم. هذا يحذر منهم. هذا مثال، إذا ما له صيت، ما له ذكر، ما له شيء، لا اتركه. له انتشار وله دعاة وله كذا، حذر منه. بارك الله فيكم. نعم، تفضل. شيخنا يقول السائل: ما وجه الفرق بين القدرية القدامى والحالية؟ القدرية القدامى الذين كفرهم عبد الله بن عمر وغيره ولا والعلماء على تكفيرهم، وهم الذين ينكرون علم الله السابق. القضية المتأخرين يؤمنون بعلم الله السابق. لما جاءتهم الضربات من أهل السنة ورأوا أن هذا كفر فعلا تراجعوا فاعترفوا بعلم الله السابق، ولكن يقول لا يدخل في المشيئة. فالمعاصي ما تدخل في المشيئة، وقد كررنا لكم هذا. فهم من بهذا الاعتبار مجوس هذه الأمة، لأنهم جاءوا مع الله فاعلين خالقين. واختلفوا في تكفيرهم، منهم من يكفرهم ومنهم من لا يكفرهم. أما الأولون فهم كفار بالإجماع. هذا آخر سؤال. يقول السائل: فيما هو الراجح لديكم في ابن صياد، هل هو الدجال؟ وهل من الصحابة من قال أن ابن صياد هو الدجال؟ من الصحابة عمر وعبد الله بن عمر وجابر وحفصة زوجة النبي عليه الصلاة والسلام. وعمر كان يقولها أمام النبي يسمعه ويراه ولا ينكر عليه، لكنه مشتبه على النبي صلى الله عليه وسلم، فلا جزم فلا رده ولا أنكر عليه، لأن عنده قرائن هذا. ففي احتمال قوي أن يكون هو، ويحتمل يكون غيره. نعم. طويل هذا والله تعبان. أنا ضربت من الشمس اليوم سألت الله.